عندنا الماكينة بروند، مشكل ديال الرولمات. نبدلوهم ليها ان شاء الله. صور référence الموديل اللي عندك. كنحيدو la carte باش ما تقاش، ومن بعد كنحلو الفيسات ديالنا باش نوصلو للطومبور ان شاء الله. حيدنا ال face، حيدو هاد الحجر. نحيدو هاد البومبا، نحيدو الحجر الفوقاني ونجبدو الطومبور. نحيدو la sonde résistance وال fiche ال moteur. طير صافي، حطينا بلاصتو هنا وحلو الفيسات ديالو وجبدو الرومات. من بعد ما فتحناه، ها هو ال croisé triangle، ها هما الرومات اللي مشاو هادو لداخل. كتبدل هذا réduit وجوج رومات كما كتشوف. من بعد حيدنا الرومات، مسحنا هاد البلاصة. ركبنا وحده جديد. سالينا العملية ديال الرولمات. دابا ندوزو لهنا نحكو هاد ال croisé cartage، ليزيوه مزيان. من بعد ان شاء الله ندوزو نبدلو الكادر لهاد ويربول كما كتشوفو معنا الطايحه. ها هو جبنا هاد الكادر لهيه، نبدلو هاد الكادر، ها هو باقي جديد ان شاء الله. حنا مونطيناه. سالينا الامور، درنا هاد السيه في واحد نص ساعة، واحد ربع ساعة ان شاء الله. ماكينة اخرى كما قلت لكم هي كيفصلها CIE باش نردو ليها الطومبور. ها الكادر هذا كان راشي، ان شاء الله ما يكون الخير. وكتدخل الماء. بالنسبة لل programme كما كنقول لكم ديما، هذا l'essorage بوحدو، يعني التصال بوحدو. هذا فيه rinçage تشلال و l'essorage، هذا rapide حوايج ديال العرق. اما اللي بغات تصبن مزيان فال synthétique ولا ال délicat كيصبنو مزيان.